رسالة لرئاسة الجمهورية الرئيس عبد الفتاح السيسي. أنا أقر إن أنا اسمي وائل علي حسن سليمان البربري من محافظة كفر الشيخ تقسيم 4. أنا مسجل في قواضي سرقات وسرقة أولية ومخدرات. أنا بعترف سعادتك عن أكبر تشكيل في الآثار في الأعضاء البشرية في غسيل الأموال، وكل كلمة أنا بقولها لسعادتك لو مفيش دليل عليها أنا بعترف قدام العالم كله قدام الناس كلها. الكلام اللي أنا بقوله لو ما عليهوش دليل أنا مستعد لأي عقوبة. سعادتك الناس دي ناس تقيلة في الدولة، منهم فيهم رتب ومحاميين وليهم في كل حاجة. سعادتك أنا بقول على 360 حتة آثار، بقول على فلوس دولارات، كل حاجة بأدلة. أنا راجل محلتيش إلا شقتي. سعادتك هديك أسامي ناس مني وأنا واحد من الناس دي ببيوت باسمي وباسم الناس دي. شوف البيوت دي قد ايه. سعادتك الشهر العقاري في ايد سعادتك اللي انت تستعلم على الكلام ده. سعادتك هوديك اماكن فيها الحاجة متعانة الاثار. سعادتك الناس ديت مهدداني وانا كنت خايف، ويبسوني 15 سنة سعادتك في قضية توك توك اللي انت لازم تعمل كده يا وائل، تعمل اي قضية لحد ما الموضوع يهدى، عشان هم خايفين سعادتك اللي انا اتاخد واقول عليهم. في قواضي قتل، في سلاح متاخد من الحكومة، كل سعادتك كل حاجة انا بقولها هودي. سعادتك الحكومة ممكن تكون في قواضي حققت فيها وما جابتش مين اللي عاملها. انا ولا مجنون ولا اهبل، انا بكلمك كلام وانا قد اي عقوبة يا سعادة الرئيس. بس بستأذن معانيك يا ريس، اي سعادتك اي حد من عندك يوصلني لك، عشان كل ما بعرض الامر بقالي 4 شهور طالع. سعادتك قعدت 43 شهر في 15 سنة ونزلت خدت 10 سنين، وال10 سنين نزلت سعادتك خدت 3 سنين. هو بيقول لك خد براءة. سوموني وانا في السجن عن شخصية، الشخصية ديت سعادتك هي في الليلة اللي هي ماشية، يعني سعادتك اللي هم بيقولوا اللي هي بتطلع الحاجة ديت والكلام ده. انا مش هعرف سعادتك اقول اسامي الناس ديت كده على الهوا عشان هتقتل. فسعادتك حتى انا دلوقتي ايه اللي سعادتك بقول الفيديو ده وعامل فيديو باساميهم، عشان انا اللي بعد الفيديو ده لو حصل لي اي حاجه الفيديو باساميهم وكل حاجه فين والكلام ده. سعادتك انا عرفت الامر على سعد بيه اللي بيشي. سعادتك اول ما اتخذت رنيت على فهد بيه اللي بيشي وهو في المديريه، ما يعرفش اللي انا محبوس. قلت له تعالى لي يا فهد انا عايز اجي لك. قال لي تعالى لي المديريه. قلت له سعادتك انا واخد 15 سنه. قال لي مين اللي حبسك؟ قلت له سعادتك مش هينفع اتكلم معاك في التليفون، انا عايزك تجي لي هديك ميموري. الميموري ده عليه كل حاجه متصوره وهي فين ومين وكل حاجه. سعادتك قال لي طب لمح لي. قلت له سعادتك مش هينفع اكلمك في التليفون، انت يجي لي اسم تاني وانا هديك الكلام ده. بس سعادتك اما تجي لي ما ظابط فلان في المديريه وظابط فلان ما تعرفهمش اللي انت جاي لي، عشان اول وتاني ومركز ومديريه ومدير البحث الجنائي ومفتش المباحث اللي واخديني في قضيه توك توك. سعادتك توك توك واقف في شارع، قلت لصاحبه انزل وخدت التوك توك ومشيت، ولا مطوه ولا سكينه ولا اي حاجه. سعادتك انا اللي قاصد اعمل كده على اساس اللي هم قالوا لي يا وائل الجو العين عليك شويه هنطلعك. وفعلا سعادتك خدت 15 سنه وفعلا قالوا لي هنطلعك، وطلعت بعد 3 سنين بعد 43 شهر. اما طلعت سعادتك قالوا لي هتعمل 1 2 3 عشان
انت وفلان وفلانه متراقبين، قمت جاي سامح كلامهم على اساس ان انا هعمل كده. طبعا سعادتك انا كنت واخد حاجات من ورا منهم اثار وعاينها في مكان، فلما جيت اطلع قالوا لي انت هتعمل اللي احنا بنقول لك عليه وكل حاجه هتبقى تمام لحد ما العين تتشال من عليك. قلت لهم ماشي. فانا دلوقتي سعادتك انا اللي بعترف قدام سعادتك بالكلام ده، وبقول لسعادتك اي كلمه من الكلام اللي انا بقوله، انا متوتر دلوقتي وانا بكلم سعادتك، اي كلمه من الكلام اللي انا بقوله فيها حرف غلط انا مستعد لاي عقوبه لو هتشنق. بس اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله كل قضيه هقولها لسعادتك حصلت، وسعادتك ممكن الحكومه عندها خلفيه بيها، بس ما جابوش الحاجه، ما جابوش الفلوس، جابوا جزء ما جابوش جزء. فسعادتك انا بقول لك بيوت واراضي باسامي، وانا واحد من الناس بقول لك الشهر العقاري. فسعادتك كل الموضوع اللي الظباط لما باجي اعرض الامر على ظابط بحس بيجي له تليفون، بحس ان كل تليفون ما اعرفش سعادتك، ما هي عشان هي ناس تقيله وفيها ناس في الشرطه وفي ظباط وفي ظابط ميت وفي ناس تقيله في الليله ديت موتوها. فسعادتك انا بطلب من سعادتك اللي انت اي حد من عندك سعادتك تبعته ياخدني. الكلام اللي انا مش عارف اتكلم الا قدام سعادتك عشان الموضوع سعادتك فعلا والله العظيم 3 سعادتك الكلام اللي انا بقوله ده فعلا موجود، وكل حاجه انا بقولها فعلا موجود، والظباط عندها خلفيه بالكلام ده. سعادتك بستأذن سعادتك ان انت تبعت تاخدني بعد احترامي لسعادتك. شكرا يا سعاده الرئيس.